هيك متعوده هيك، فما بعرف يعني والله. تطلع من الباب انه بيتأنقوا من فوق لتحت، بيلبسوا كعوبه، make up، full make up، ما بعرف يعني، في vibes معينة لازم تلحقوها حتى تحسوا حالكم مثلكم مثلهم، والا انتم بتبينوا اقل. بينما بهولندا بالعكس، هنيك بتقللوا من حالكم لتبينوا مثل الناس. يعني هنيك انا مثلا شخص كتير بحب يلبس ويتمكيج وهيك، بقلل من حالي وما بعمل هاي القصص لحتى انه صير مثل الهولنديين، ما انه احس حالي احسن منهم او يطلعوا علي او هيك يعني. ف اذا طالعه مثلا على مشوار قريب ما بحط مكياج ابدا، وبطلع بلبس الرياضة او بالبيجاما حتى، يعني البيجاما يعني ال sweatpants وهيك يعني، او الليجنز. لحتى يعني هنيك بتقللوا من حالكم لحتى تصيروا مثل الناس. هون بالعكس، هون بدكم تشتغلوا على حالكم حتى تصيروا مثل الناس، انه تشتغلوا على style كم مو على حالكم كشخصيتكم ومين انتم، لا تشتغلوا على ال style، انه تضيعوا شي ساعتين ثلاثة عم ترتبوا حالكم حتى تصيروا مثل الناس اللي بيطلعوا من البيت. ماني رايحة على حفلة او event، يمكن ال event اخي.